خلاص حنا. دمعة الوالدين واعرة. انت خاصتك ال moto، حنا نوصلوا ناس للخير، نجيبوا لنا ال moto لعمي عبد القادر. هذه تاع عمي عبد القادر هذه. خاصتك هذه عمي عبد القادر. هي كيما هذه ندير غير كرعيه برك. هذه تاعك اليوم عمي عبد القادر. الله يسلمك. تعود تخرج وتعود. الله يرضي عليك ما تزوجش. والبركة عليك. استر عليك، ادعوا لنا ربي. ادعوا لنا ربي. ما راكش بعينك. دعيت ربي حنا جيناك. معليش انا كي الدار داركم. لا لا حنا نعرفوك عمي عبد القادر وعلى بالنا كيفاش راك عايش. وحدي ولا صبيك. والله راك لهنا. تفكروني غير كيما كي خطره ودوروا تفكروني. حنا دوكا تمشي بال moto تقضي تخرج. تجي عند عمي محمد. روح عند محمد يجيبك للدار. لا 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 على بالي تخرج بال moto تروح تنحي على خاطرك. الله يستركم الله يرضي عليكم ما تهزوش. permis عندك؟ عندي permis، شنو ندير غير l'assurance. فيها كلش، فيها كلش دوكا كلش باسمك. هي مكتوبة باسمك و الدنيا قررنا. نعاونك تركب؟ تسيا؟ هاي. الحياة كلها عبر، اليوم أنت تسير، غدا لا، اليوم أنت تملك صحة جيدة، غدا لا، اليوم تملك الوالدين، غدا سيرحلون، هم تاج على رؤوس أولادهم، فقط من لا يعرف قيمتهم.